عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا يا حبايبي بقى نعمل الفسيخ بتاع بوحة بقى. بص اهم، 3 فسيخات دول قاطعين 300 جنيه، جايباهم امبارح. صفيت طبعا، غسلتهم زي ما قدامكم وكفتهم وخليتهم لما الدم نزل منهم. تعالوا بقى شوفوا بقى ايه الطريقة التانية هنعمل بيها ايه يا حبايبي. ليه اشتري الكيلو ب 400 جنيه؟ ليه ما نعمله ببيتنا وحاجة نظيفة وحاجة كويسة. بص يا حبايبي، افتح هنا ولازم امسح كده كويس. ليه بقى؟ هنا بيبقى فيه ايه؟ بص يا حبايبي، بص هيطلع ايه هنا. بصوا، لازم تعملوا كده وتخلوا الحاجه كده ايه عندكم نضيفه. الدم ده ما بيبقاش حلو في قلب الفسخايه. امسحي يا حبيبتي ونضفي كده، ما يهمكيش، اهم حاجه النظافه. بره بقى واحنا نعرف بقى ان هما بيعملوا كده؟ اكيد لا. خليها كده، ما عملنا نمسح الناحيه التانيه كده اهي يا حبايبي. شايفينها؟ اروح عاملاها كده واروح عامله دي كده، والنخاشيش اجيب كده من جوه واعمل انضف اكنك في تعويره جوه بتنضفيها اهي يا حبايبي. شايفين؟ كله على يدكم اهو يا حبايب قلبي. اعمل لكم بقى شويه فسيخ، يا سلام. اللي ما بيحبوش هيحبوا يا حبايبي. بصوا، لازم كده نطلع البتاع كده، لازم نطلع البتاع كده ايه نضيفه اهو. بص يا حبايبي اهو. بصوا، شايفين؟ شايفين اهو يا حبايبي. نعمل بقى كده، نمسح كده. نمسح بقى احنا كده حبايبي. تانية اهي، تانية اهي يا حبايبي اهو يا حبايبي. لازم تمسحوا كده يا حبايبي. ليه؟ ننضف السمكة من جوه عشان خاطر الدم ده مش كويس طبعا، اكيد يعني 100%. اعمل ايه هنا؟ بصوا، اجي هنا كده انا عامله كده الحته دي هي. بص يا حبايبي اهو، بصوا هنا كده، ما تجيش بقى عند البطن. اوعي تيجي عند البطن، بتعملي حاجه طري من فوق كده، طري من فوق كده، ما تجيش عند البطن، لان البطن لو دخل فيها ميه هيعفن اهو. شايفين؟ اهو اهو يا حبايبي اهو. بص يا حبايبي اهو يا حبايبي، يا حبايبي اهو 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 اهو. ما تجيش جنب البطن اهو. بص بقى نعمل ايه هنا. بصوا اهي، لازم بص هنا اهو. ليه بقى؟ هنا بتبقى الحته دي هي اللي ناشفه، فلازم تيجي جنبها وتعمليها كده طاري يا حبيبتي. بصي اهو، خليها كده زي ما انتوا شايفين اهو. بصوا اهو، اعمليها كده. بصوا اهو، بصوا اهي، ملبل ملبل اهو اهو يا حبيبي اهو. نعمل احنا بقى ايه؟ يلا نبتدي في الايه. بصوا يا حبايبي، زي الفل اهي، ولا نازل منها حاجه ولا دم ولا يحزن مني. بصوا يا حبايبي اهو. ليه اشتريها انا ليه اشتريه ب 400 جنيه؟ ليه؟ عشان ايه؟ ان شاء الله. بصوا يا حبايبي، هتيجوا تعملوا ايه هنا بقى. بصوا يا حبايبي، تعالي هنا اهو، افتحي دي كده، حطي هنا الملح ده يا حبايبي. جيبوا الخشن، ما تجيبوش اللي هو ايه، اللي هو الناعم. ليه يا بوحه؟ الناعم هينشفه. وتحطي ايه بقى؟ شطه، عايزه تحطي حطي، وبابريكا، والملح اللي هو ده الخشن اهو يا حبايبي. بصي، املي هنا، املي هنا. اعمل انا بقى ايه دلوقتي؟ افتح بقه، احط له شويه اهو. شايفين يا حبايبي اهو اهو. شايفين يا حبايبي اهو. مليت انا هنا، اروح ضمه كده، اركنها على جنب كده اهي يا حبايبي. شايفين؟ بسم الله الرحمن الرحيم اهو. بص
بصوا يا حبايبي، زقي كده. بصوا يا حبايبي اهو، بصوا احشوا، احشوا كده اهو، احشوا. لازم تحطي بابريكا، حطي شطه، مش عايزه تحطي شطه ما تحطيش، براحتك اللي يريحك. اللي ما بيحبش الحاجه الحراقه ما يحطش. اهو اهو، شايفين اهو، كل حاجه قدامكم، كل حاجه قدامكم يا حبايبي اهو. دي اشتريها انا ب 400 جنيه، ليه؟ عشان ايه اشتريه بربع جنيه ان شاء الله، ب 40 جنيه. ليه ان شاء الله؟ ليه؟ ما انا اجيب كيلو واعمله، دول ب 300 جنيه يا حبايبي، اجيبه ب 300 جنيه واعمله في البيت وانا قاعده، واغسل حاجتي نضيفه، واعمل حاجتي واكل منها انا وعيالي. اهو يا حبايبي، افتحي بقى بقها الجميله دي. خلصتي، خلصت كده يا حبايبي اهو، اللي انتوا شايفين. بصوا يا حبايبي، هنا بقى الملح اللي فاض ده يا حبايبي اهو، تعملوا انتوا ايه بقى فيه عشان نخلي اللحم بتاع السمكه طريه وحلوه. احطي معلقه الزيت دي اهي، وادعك بيه ايه بقى السمكه. ليه؟ هتطلعها لك ملبل، هتطلع الحاجه دي تطلع ملبل، وهتوديلك بقى السمكه بتاعتك الفسيخيه بتاعتك دي في حته تاني. بصوا اهو، بصوا يا حبايبي، جربوا بس البوحه بتعمل ايه. والله والله هتطلع طريه وجميله وملبل كده. بصوا يا حبايبي بقى انا هعمل ايه هنا. بصوا انا حشيته مش من نخاشيشه ومن بقه اهو، بقه بيوصل ايه النخاشيشه، يعني مش هتفرق. بصوا يا حبايبي، وبعدين ما تكتريش الملح. عارفه ليه؟ الملح بيعمل ايه يا حبايبي؟ بينشف السمك. خلاص عرفنا ولا ما عرفناش؟ فاحنا هندعك بس كده، فاهمين اهو. بصوا يا حبايبي، دلوقتي انتوا عايزين الفسيخه بتبقى عدمه من 10 ايام ل 12 يوم، هتبقى عدمه معاكم. عايزينها حادقه خليها ل 15 يوم، ماشي يا حبايبي؟ من 15 ل 20 يوم يا حبايبي. بصوا اهو، بسم الله نعمل كده. بصوا يا حبايبي اهو، نحط دي كده كده. تعالوا بس نشوفها. بصوا يا حبايبي اهو، ادعكي سمكتك، ادعكي سمكتك حلو كده، ماشي اهو. واللي بيقع ده تحطي، حطي. ليه بقى؟ عايزاه بقى يبقى حادق، قعدوه من 15 ل 20 يوم. عايزينه عادم، قعدوه من 10 ايام يا حبايبي ل 12 ل 15 يوم. بصوا اعملوا اختلاف كده، بصوا اهي اختلاف، فاهمني اهو يا حبايبي. ولا هنرش بقى فيه ولا هننشفه ولا الكلام اللي هو ده. احنا بص يا حبايبي اهو، بصي شجعيها كده عشان ايه تبقى ايه معاكي حلوه اهو. انا حاطه التلاته مع بعض اهو يا حبايبي. بصوا بقى نعمل احنا ايه بقى دلوقتي. اللي فات ده اجيبهم كده، اروح عاملاهم كده عشان ينزل تحت وفوق اهو. بص يا حبايبي اهو يا حبايبي، بص يا حبايبي اهو. اهو يا حبايبي اخر اهو يا حبايبي. نعمل ايه بقى؟ هجيب ايه، طلعي الهوا، طلعي الهوا يا حبايبي، طلعي الهوا كده، بس ما تخليش هوا فيها. هجيب كيس تاني اهو، اهو كيس تاني واروح عامله كده. طلعي الهوا بس، اهم شيء طلعي الهوا اهو. طلعي الهوا ما يهمكيش، ادي الهوا اهو اهو. فاحنا كده عملنا ايه؟ خلاص كده خلاص. فين بقى الشنطه تاني اهي. بص يا حبايبي، بص يا حبايبي الشنطه دي اهو، حطها كده كده، نطلع منها برضو الهوا، الهوا هوايه اهو يا حبايبي.
تستكفيناش كده، ده لسه بدري، لسه بدري يا حبايبي. حبايبي ادي كيس اهو تاني اهو. بصوا طلع دلوقتي مفيش، الهوا كله هو لازم يطلع، لازم يطلع اهو اهو. تعالوا بقى ايه نيجي لمرحلة ايه بقى الاسترتش يا حبايبي. بسم الله الرحمن الرحيم. معلش بقى عشان ايدي ايه مش عايزه اقوم اغسلها بالمره لما اخلص. بس يا حبايبي يبقى الاسترتش ده بتاعنا نعمل بيه ايه اهو يا حبايبي. بص يا حبايبي اهو يا حبايبي، بصوا هقعد كده عشان طبعا ايه كله يتحط اهو حبايبي اهو. حبايبي بصوا الاسترتش اعوجي كده وخبي هنا، وبعد كده اهو نعمل كده عشان الاسترتش عمال يتقطع وشغلانه بصراحه. بصوا يا حبايبي اهو، بصوا لازم تلفوها حلو يا حبايبي اهو. المكان اللي هو ما نعرفش نعمل منه نقلبها كده اكنك بتعملي بسطرمه اهو يا حبايبي. هوا يطلع اهم شيء اهو يا حبايبي. بصوا اهو، يا سلام يا سلام يا عبد السلام اهو يا حبايبي اهو. شايفين بصوا يا حبايبي اهو، شايفين اهو. اهي اعمل انا هنا ايه بقى اهو اخر حاجه اخر مرحله. بصوا يا حبايبي بسم الله الرحمن الرحيم. الهواء لازم يطلع، طول ما انت بتعملي كده الهواء يطلع. اعمل انا ايه بقى دلوقتي، هشوف بقى حاجه كده يا حبايبي وهربطه بيه كده قوي واركنه. ده عايزينه حادق من 10 ل 15 يوم، عايزينه حلو من عادم يعني يبقى دلع من 10 ايام ل 12 يوم. وعملته قدامكم وهنفتحه اذا حيانا ربنا مع بعض اهو يا حبايبي. بصوا اهو لفيته اللفه اللي هي اهو، لازم تقفلي عليه، تقفلي عليه كويس. هجيب بقى دلوقتي عندي لزق ماشي، عندي خيط ماشي، اي حاجه تمشي اهو يا حبايبي. ما تنسونيش بقى في اللايك والاشتراك، كومنتي حلو كده منكم يا حبايبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.